انت تعرف ان النحل مهندس عبقري؟ النحل زيه زي اي كائن حي محتاج مكان يعيش فيه ويخزن فيه الاكل بتاعه. بياخد الرحيق من الازهار ويخزنه في مخازن من الشمع، وبعدين بقى الرحيق ده يبقى يحوله لعسل. المشكله بقى ان النحل بيتعب جدا على ما ينتج الشمع، لدرجه انه بيستهلك 8 كيلو من العسل علشان يطلع كيلو واحد من الشمع، وبالتالي هو محتاج يصمم المخازن بتاعته باقل كميه شمع ممكنه وباعلى مساحه مستغله، بحيث ان كل نحله تقدر تدخل المخزن وتفرز العسل بتاعها. لو انت بصيت على الاشكال المنتظمه فهتلاقي ان اكتر شكل المحيط بتاعه هيبقى صغير نسبيا، وبالتالي هيستهلك شمع قليل هو الدايره. بس المشكله بقى ان لو خليه النحل بقت عباره عن دوائر، فهتلاقي ان في مساحات كتير جدا فاضيه وغير مستخدمه ما بين الدوائر وبعضها. واحد يقول لي طب ما نخليها على شكل مثلثات او مربعات، اهي دي بقى مش هتخلي فيه مساحات فاضيه ما بين الخلايا وبعضها. لو قارنا المساحات بتاعتهم بالشكل السداسي فهتكتشف ان الشكل السداسي بيديك اكبر مساحه للخليه، وفي نفس الوقت مش هيخلي فيه فراغات ما بين الخلايا وبعضها. الغريب بقى ان الموضوع ده موجود في النحل بشكل غريزي، وكأنهم كلهم مولودين زي المنقله، بيعرفوا يحسبوا الزوايا بتاعت الشكل السداسي المنتظم، وبيشتغلوا كلهم مع بعض علشان يعملوا خليه بمنتهى الدقه تخليك تحس ان كأن واحد بس هو اللي عملها.